اعتذر اخوتي، راه مشات ال connexion، لقيت راسي كنهضر غير بوحدي. اسمحوا لي، مشات لي ال connexion. Alors نستكمل الإجابة على الأسئلة. Alors سلام خويا، تسرق ليا التليفون في la France ودخلت لجوجل وبلوكيتو ودرت message affiché téléphone volé appeler la police و déclaration عند البوليس وحبسوه في فرنسا كلها وسوبريمي داكشي اللي ميت من جوجل. بغيت نعرف واش داكشي غيكون تسوبريما وكيفاش نبلوكيه الا مشى شي دولة اخرى. Alors خويا اضيفه، بالنسبة للتليفون ديالك اللي تسرق في la France، فعلا التليفون راه بلوكاوه ليك، يعني بلوكاو ال IMEI، وبالتالي اي puce غادي غديرها في هذاك التليفون ما غتخدمش. ولكن مسالة انك درتي ديك المسالة انه تفورماط الهاتف او داك le message اللي درتي، هذاك اللي شفر التليفون غيفورماطيه، يعني اصلا ما غيشعلوش، غيفورماطيه، وبالتالي الا ما فورماطاش هذوك البيانات ما غاديش يتفورماطاو الا ما تكونيكتاش للانترنت. واش هذاك الهاتف ملي بلغت البوليس وبلوكاو واش يقدر ما يخدمش خارج المغرب؟ لا، غيجي للمغرب غيدخلو واحد، فهمتيني، غيبيعو المول التليفونات، غينوض مول التليفونات يديبلوكي، غيديبلوكي يعني غيبدل هذاك الرقم ديال ال IMEI ويدير الرقم ديال ال IMEI اللي هو ماشي blacklisté، وبالتالي ملي غيدير la puce ديال اتصالات ولا انوي ولا ميديتيل غيخدم بدون اي مشاكل. هادشي اللي كاين اخويا. يعني التليفون ديالك راه يقدر يتباع في البانيا ولا يتباع في المغرب ولا يتباع عادي جدا. سلام خويا امين، عندي الويفي انوي 200 درهم في الشهر، ولكن في الليل كيخدم ثقيل، ممكن شي حل؟ خويا الحل هو انه ما كاينش حل، لان شركة الاتصال هي اللي متقله لك ال connexion، يعني انت ما عندكش حل. يعني نتوما ملي كتوليو بزاف كيقسموا عليكم هذيك البركة الصبيب عليكم كاملة. يعني اخويا السي بلال راه ما كاينش حل، الحل هو انك تنتقل لشي يعني تنتقل لشي شكل من الاشكال الاتصال الاخرى، احسن حاجة هي ال fibre optique. سلام خويا امين، عندي الويفي سؤال اخر. سلام خويا امين، بغيت نشري portable و tablette باش نصحني عافاك. اختي portable و tablette كاين عندك اما ديال اما تشري في الابل او لا تشري في الاندرويد. Les tablettes ديال سامسونج مزيانين، les tablettes ديال الهواوي مزيانين. كاين مشكل ديال جوجل، les services جوجل ما خدامينش. بالنسبة لل portable كذلك تقدر، كاين بزاف ديال العلامات التجارية تقدري تشري فيها، غير بعيدي على داك الشيء ديال، المهم ما غاديش نذكر الاسميات بحال عبو، تكنو، فينيكس، داكشي فوتي عليه. الا بغيتي تشري بطبيعة الحال portable راه تيبقى على حساب ال budget، لانه راه portable اختي كيوصل على حساب انت شحال عندك. تقدري انت تعطي 10000 درهم في ال portable، كاين اللي تقدري تكوني حاط، يعني تيبقى المسالة عندها علاقة بال budget اكثر. اما في الشركات فوتي غير هادشي اللي عطيتك. السلام خويا امين، عندي PC portable سوني فايو ما تدورش ليه ال ventilateur، بدلتها بوحده جديدة ونفس المشكل ما تدورش كاع. PC كيخدم même pas 3 minutes وتيطفى حيت تيسخن وال ventilateur ما كتحركش. اذا المشكل اخويا ما كايناش في ال ventilation، ماشي في ال ventilateur، كاين شي مشكل hardware، يا شي ديوضه محروقة، شي résistance. هاد المشكل اخويا خصك diagnostic، خصك تعطيه للمعلم. Alors الاخت فاط بارطاجات اختي لطيفة، لطيفة السلام اختي، اللي بارطاجا هو الاول. سلام اختي، عافاك كيفاش ندير نحيد الرسوم المتحركة المخله للحياء من يوتيوب؟ دائما كيطلعوا لولدي. يا اختي لطيفة، غادي تانستالي واحد ال logiciel او واحد l'application، غتسوبريمي ديك l'application ديال يوتيوب اللي عندك، وغادي تانستالي واحد l'application هي اللي كنخدم بها دابا انا، سميتها يوتيوب كيدز. يوتيوب كيدز، يوتيوب كيدز راه كتقدري تحددي المحتوى اللي بغيتي يبان للطفل ديالك. السلام خويا امين، عندي PC portable كيطفى بوحدو بحال تقطع عليه الضو. قلبت لقيت انه المشكل ماشي السخونيه. لا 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 لا، شوف اخويا، PC كيكون خدام وبحال كيتقطع عليه الضو، عندك اخويا 60% 70% السخونيه. الشيء الاخر اخويا غيكونوا غير ماشي غيكون شي مشكل ديال ال compatibilité ديال les drivers ديالك مع نظام التشغيل. اذا الا كان ال PC قديم وكان الويندوز ديالك حديث، يقدر يدير لك هذا المشكل هذا. وباش تاكد، شوف، حنا باش نتاكدوا واش مشكل السخونيه ولا ماشي مشكل السخونيه، ساهله ساهله. تتشعل ال PC ديالك، كاينه واحد البوطونه، ها هي هذه البوطونه، سير هكا، شفتوها البوطونه؟ كنشعل ال PC ديالي وكنورك على هاد البوطونه. ما تكومونطيوش ليا على هاد ال clavier حيت غير تنعديو به، الله يرحم الوالدين، عندنا مشكل. Alors تتورك على هاد، بنادم غادي يشوف غير الوسخ، ما يشوفش البوطونه. Alors البوطونه pause break، كي تتشعل ال PC كتورك على هاد البوطونه، ما كيديماريش الويندوز mais كيبقى خدام، كيبقى خدام ال PC. Alors ال processeur تيبقى يسخن يسخن يسخن، الا قطع تيبقى يسخن، الا قطع ça veut dire راه المشكلة ديال السخونيه. Oui، دقيقة واحده، نسيت. الا قطع ça veut dire، الا قطع ça veut dire راه مشكلة ديال السخونيه. الا ما قطعش وخلاك تا ديماريتي الويندوز وليتي تخدم وتيقطع، اذا شي مشكلة ديال les drivers هي اللي كدير لك هاد المشكلة. Alors سلام خويا امين، عندي مشكل في ال réseau، ما تيكونش في الدار حتى نخرج لبرا، واش كاين شي جهاز باش نجبدو؟ اييه كاين، غادي نوريه لك، بلاتي. هاو هادشي هذا اخويا هو اللي غادي مشات ليا الانترنت، سمح لي لازم تكونيكتا. الا عندك ال réseau ضعيف في الدار، يعني تيخصك تا تخرج ولا تطلع للسطاح ولا باش تدوي في التليفون. مشات لينا ال connexion في البيرو. ديما عندي هذا المشكل ديال هاد la merde مع هاد ماروك تيليكوم. واخا عطيني دقيقة لأنه مشات لنا الانترنت في الانترنت هذا. كاين واحد الجهاز كتانستالي، تيكون واحد الجهاز وتيكونوا deux antennes، تيكون واحد l'antenne على تديرو تتلصقو في السطح وكتنزل هذاك الخيط تركبو في داك الجهاز، وتيكونوا des antennes صغار كيفرقوا في الدار. غادي تمشي ل AliExpress وغتكتب 4G home booster، غيطلع لك هاد الاجهزة اللي قلت لك وشري اي واحد. Alors سؤال آخر. عفاك جاوبني عفاك اخي امين، واش كاين شي application باش تعرف اللي صونا عليك privé؟ لا ما كايناش اختي ولا خويا، سمح لي. ربي يبارك في معلوماتك، الله يحفظك اخويا شاطر، مرحبا بك خويا امين. شي routeur wifi؟ اول جهاز اللي قلت لك هو هذا اللي غادي يخصك، شتيه؟ هو هذا اللي غادي يخصك. مشات الانترنت عاد. المهم هذا هو الجهاز اللي غادي يخصك، هو الجهاز اللي كتدخل ليه. هذا l'antenne اللي كدير برا، هذا l'antenne اللي كدير لداخل. خويا امين بغيت نستافد من عملة البيتكوين بطريقة سهلة. خويا نور الدين، كايناش استفادة من العملة؟ كيفاش يفرقوها عليك فابور ولا كيفاش بغيت نعترف؟ كيفاش بغيت نستافد من البيتكوين بطريقة سهلة؟ بحال اللي تتقول لي بغيت الدولار بطريقة سهلة، صدقوا عليك ما كاينش. شي application ديال les jeux اللي نقدروا ندخلوا منها الفلوس وماشي نصابه؟ خويا داكشي ماشي انا la bonne personne اللي تسولوا على هاد les applications. انا اما سولني. دابا داخلين عليك بالله، دابا انت بغيتي تنستالي application باش تربح 2 د ريال، 2 د ريال في النهار. راه داك السعاي اللي كاين في باب الجامع كيدبر على واحد 100 درهم في النهار، même plus. شفت واحد الوثائقي تضرب حتى 400 500 درهم في النهار. انت دابا تتسول على application باش تضرب 2 د ريال في النهار. دابا وانت كتعتقد غتسولني انايا كنعيش من هاد les applications ديال 2 د ريال في النهار. عليكم السلام اختي عائشه، شكرا على ال partage. على العموم خوتي، غادي تسمحوا لي لانه عندي موعد الان. تبارك الله عليكم، نشوفكم في live قادم باذن الله. دمتم في امان الله والى اللقاء.